نسألك يا الله أن تحفظ أوطاننا وتجود بفضلك علينا وعلى ديارنا. اللهم بلدنا عمان في نعم وأمان وواحة راحة واطمئنان. اللهم كما وهبت بلادنا سلطانا كريما وقائدا حكيما، فأتمم نعمتك بدوام عافيته وسدد مسيرته واكشف عنه كل ضراء واحفظه من كل بلاء يا كريم يا رحيم. اللهم بارك في عمره واجعل له نورا في دربه ويقينا في قلبه وصلاحا في أحواله ونجاحا في مسيرته وأعماله. يا ذا الجلال يا ذا الجلال.